وديتهم لعند خالتك ام صبحي واجيت دغري، بتعرف قلبهم قطيعة. عال كثير هالحكي. ممتاز. هاتي. شو هاد؟ الله لا يوفقه، لما رحت اشتريتهم من عنده قال لي بدهم ينفجروا وقنبله ذرية وعمل لي بده يصير زلزال. شو ها؟ انا عم بسألك شو هاد؟ يا ستي مو بس هيك، قال لي ليضل شوية مودة واحترام بيناتنا لا تجيب لي سيرتها، بدني بيتزلزل إذا حدا بيجيب اسمها قدامي.